السلام اخوتي عليكم. عدنا والعود احمدي. مازالين في الموضوع ديالنا، مازالين مكملين في الموضوع ديال سعاد جوهره مغربية، ومازالين مكملين في الموضوع ديال العقه. خارجه هاد اليومين هادي خارجه كتبقى كتبكي وتغوت وتنوح علينا وتبكي تبكي تبكي تبكي. العاقه اللي عياتي ما تبكي فمها، عياتي ما تبكي فمك، وعياتي ما تعدي على امك، وعياتي ما تظلمي فمك، وعياتي ما ترهمي على امك، وكتمشي تحدي لمرت باك وتخلي امك تبقى ترعد في الزنقة مسكينه. امك كانت تطيح في الزنقة وكنا كنشوفوها حنا برانيين، كنا كنبقاو نبكيو على امك، وانت ما كانتش امك كتبقى فيك. ودابا بغيتينا تبقاي فينا. دابا كتقولي واش حشومه، واش ماشي حشومه، واش هادشي ماشي حرام، واش انا ما كنبقاش فيكم، واش انا ماشي بنت الشعب، واش انا ماشي، واش نتوما نسيتوا الفعل ديالكم؟ لا حق بابا دايرة مصيبة على باباك. اما امك مسكينه اللي جبتوا لها الشلال، انت بالضبط وعلاش جبتي لامك الشلال؟ نصا طيحتيه ليها، وعينا ما نشوفوا في الظلم، وعينا ما نشوفوا في الحقره، وعينا ما نشوفوا في التعدي على امك، تخرجي تعايري بامك بالمعيور الخايب وتقصي على امك. لا ما غتبقايش فينا اختي، حنا الامهات بعدا ما غتبقايش فينا، غتبقى فينا امك، امك هي اللي غتبقى فينا، عمرك ما غتبقاي فينا. عرفتي فوقاش غتبقاي فينا؟ عرفتي فوقاش غتبقاي فينا العاقه؟ وفوقاش غنديروا لك الشابو وغادي نقولوا لك برافو؟ هي ملي غتهزي اختك، غديري يدك في يد اختك، حيت اختك كانت جالسة مع امها، انت اللي ديتيها، انت اللي ديتي اختك. انا كلشي هادشي راه كلشي باين وكلشي حنا راه عاقلين عليه. انت اللي شديتي اختك وديتيها، كانت اختك مونساها وكانت مطيبه لها شوية خاطره وديتيها ودرتي لاختك غسيل المخ. عرفتي فوقاش غتبقاي فينا وفوقاش غنكونوا معاك مثلا ولا تبقاي فينا؟ هو فاش غتهزي اختك غادي تهزي اختك وغتمشي عند امك وغطيحي لامك على رجليها، وشوف تشوف واش تسامحك امك، واش ربي سبحانه وتعالى يسامحك. هذاك الوقت غتبقاي فينا، وهذاك الوقت غتخرجي وتعتذري قدام الناس، وديري انت وامك فيديو تبوسي لامك رجليها وتبوسي لها راسها وتبكي تحت قدام امك وتقول لها سمحي لي يا امي. هذاك الوقت ربي غيسهل عليك، وهذاك الوقت غتبقاي فينا، وهذاك الوقت غتولي انت ديك الساعة ربي غادي يسهل عليك. اما شتي دابا ما حدك انت عاقه من محنة لمحنه لمحنه ومصيبه لمصيبه، واللي جاي وشوفي شنو جاي. ها هو باك، شوفي دابا باك، الله حنا الحبس ما تنبغيو حتى لشي واحد. شوفي باك شنو غيدوز، وشوفي باك باش غتخرج ليه القضية، لان بزاف ديال الشكايات عنده، بزاف ديال المصايب، وبزاف وبزاف وبزاف. وهذيك الغزالة اللي مأيداكم ومشجعاكم وكتجلس تعنق فيكم وتتبوحط وتكذب وتعنق فيكم، يطوال ويعجبك، يطوال ويعجبك حبيبتي، يطوال ويعجبك. حيت هي هذيك راه قلتها لك في الفيديو الاخر وغنعاود نقولها لك، هذيك حبيبتي كون كان قلبها عليكم وبقيتوا فيها انتم كيف كما كتقول انا جيت باش نقبل هاد البنات ونكون معاهم ونقبلهم، هي راه كبيرة في السن، كانت تحسبكم بحال بنياتها، ما تولدش ولا ما تربيش على الاقل، كانت غتقبلكم وفعلا تحسبكم بحال بناتها. هي ما حاسبكمش بحال بناتها، هي ما حاسبكمش بحال بناتها، هي حاسبكم برانين عليها، هي كتدخل بكم ميمي، كتدخل بكم الادسن اللي باك يلاه مشاو، هي خارجه دابا دايرة الصينية كتطلب، حيت في الحبس خصنا نديو ليه الفلوس وخصنا نديو ليه واحد la carte لداخل في الحبس وباش يبقى يهضر معنا. وقال لي خدمي بالقناة، خدمي ديري قناة احتياطيه وخدمي بالقنوات، وعافاكم اخوتي عاونوني وفعلوا لي القنوات الجداد. وانا دابا راه تنخدم غير بالقناة ديال الميمه، قناة ديال الميمه. واش قدك انت باقي كيقولوا الميمه، القناة ديال الميمه. شحال بينك وبين شنيتيكا ميمه؟ ميمه راه يقولوا لها حفايضها الصغيورين، ماشي انت اللي غتقولي ميمه، قناة ديال ميمه. العاقات كيقولوا لها ميمه، ولكن انت ما تقوليش ماشي قد ميمه. قال لي خدمي بالقنوات وديري وفعلي وتركي، سيري اتقي الله وسيري دخلي بين دخلي دوك البنات ديهم عند امهم، ودخلي بينهم وبين امهم وصالحيهم مع امهم، وجاتك الفرصة وصالحيهم مع امهم. وبقاي تابعه ليا دوك غرارين عيشه، دوك الرباعه ديال اللي كلهم راه خدامين بهذا الموضوع هذا، خدامين كيدخلوا ميمي على ظهركم. وانت يا العقه لا الكبيرة ولا الصغيرة، انتم راكم ما عرفتي شنو، غالطين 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 غالطين. وسيروا فتشوا في راسكم وشوفوا شنو المشكل اللي عندكم اللي كتكرهوا امكم حتى لهاد الدرجة، حيت ما يمكنش هاد الكره اللي كتكرهوا امكم حتى لهاد الدرجة بزاف. انا شفت عييت ما شفت الناس اللي كيكرهوا والديهم حتى لهاد الدرجة هادي. شفت اخوتي الكره تاعيت. وشفت العقات بزاف، كاينين العقات، وشفت مساخط الوالدين، الهلاي عاشرنا معاهم، والهلاي جلسنا معاهم حتى في ديك الدار، والهلاي لقينا معاهم حتى في ديك الدار. وشفت الناس كيغضبوا على والديهم وشفت، ولكن غير une fois كيسمعوا والديهم مرض، عندهم شي مشكل، عندهم شي حاجه، كيمشيو كيجريو عند والديهم. بحالكم نتوما انا ما شفتش، انا بحالكم نتوما ما عمرني ما شفت حياتي كامله، ما عمرني ما شفتكم. وبكريشه اللي كان كيجلسكم يقول لكم قولوا ليها وقولوا ليها وقولوا ليها، يبقى يسجل لكم audio ات ويصيفطهم لكم، يقول لكم خرجوا خرجوا ديروا فيديوهات وقولوا ليها وقولوا ليها. كان تيرضعكم داكشي بحال كيعطيكم الرضاعة ديال الحليب، قولوا ليها وقولوا ليها وقولوا ليها، وما كيحشمش على وجهه. والناس كانوا كيشوفوا داكشي، كيشوفوه بعينيهم. رماتنا ودارت لينا وفعلات لينا وترميك اخويا لما كنتي صالح، ترميك شكون انت؟ كتخليوني نسعر نبقى نهضر، شكون انت اخويا؟ مالا هي مسؤولة عليك سعاد؟ الا انت كتعدى عليها وكتظلمها وانت ماشي راجل مناسب ليها، واش هي خلقها ربي تبقى تعذب معاك حياتها كاملة ولا؟ راه اي مرة من حقها تقول stop، بركة عليا من العذاب، بركة. راه بنادم واحد الوقت تيوصل تيعيا، راه حيت المراة حتى هي عندك صحاب لكم المراة شي حاجة، المراة راه بشر دم ولحم. تنفاعل، انا ما نكذبش عليكم، انا اي ام مظلومة واي ام تيتمارس عليها الظلم كتقطع لي قلبي. اي مراة يمكن لها تقول بركة من العذاب، دارت لينا، ارماتنا، فعلات لينا. ما بغيت تبقى مبربر، انت باغي تبقى انت مبربر وهي تخرج تضرب تماره وتجيب ليك، انت جالس طالق تراترك وطالق مبربر عليها وهي تخرج صافي خدمت عليك 18 عام وتبربر دابا في بولمهارز ديال فاس، تبربر فيه وتصنت لعظامك وقول اللهم لك الحمد، انا راه كنت نتعدى على ديك المراة وذنوبها خرجوا فيا، وها ربي خلصني، ها ربي انتقم مني. راه حيت خصك تعرف واحد القضية، راه ربي تينتقم بزاف ديال الطرق ديالو، اللهم لا شماته، ربي تينتقم، استغفرت الله يا ربي بزاف ديال الطرق. راه واخا ما كنتيش تدخل الحبس يجيبها لك ربي في صحتك وتبقى جالس عره. دوك الفلوس ديال اليوتيوب اللي جمعتي كلهم وخبيتيهم على دار سعاد ما تلقى ما دير بيهم. تصور بنادم راه عنده الفلوس وما عندهم ما يدير بيهم، راه كاينين الناس عندهم الزبابل ديال الفلوس ومراضين وما عندهم ما يديروا بدوك الفلوس. شنو يقضيو لك الفلوس الا انت ما عندك لا قيمة لا يديك لا يخليك؟ الا كتخرج دفاع مشيتي للمدينة القديمة فاس وضربوك، كيضربوك بمطيشه في المدينة القديمة، اش غتقضي بدوك الفلوس؟ غيقول لي اش غتقضي بيهم؟ الفلوس راه خصهم يكون عقل نقي. الفلوس الا بغيتي تتبرع بالفلوس وتتمتع بالفلوس، خاص الانسان يكون كيراعي الله، ويكون كيعرف بينه وبين الله، ويكون هذا عنده نقي، ويكون مرتاح. اما الفلوس وال stress والضغوطات والاكتئاب وما تنعس ما تشوفوا والمشاكل، ما ثق بيا ما غيديروا لك دوك الفلوس والو، ما غتعرفش تتمتع بهم. والدليل على هذا انك انت درتي الفلوس من اليوتيوب وما خليتي ما درتي، وها انت كتعد. شنو درتي بهاد الفلوس؟ قول لي شنو درتي؟ 4 سنين دابا وانت في اليوتيوب، شنو درتي بهاد الفلوس؟ انت هاكاري، من دار لدار لدار لدار، من دار لدار لدار، هاكاري. بقات حانوت، درنا الحانوت ودرنا ودرنا ودرنا، اش غدير بالحوانت؟ في نظرك دابا انت المشاريع راه سبقناك اخويا، درنا المشاريع وما استفدنا منهم والو. الحوانت راه عندنا غير مسدودين، الحوانت هذاك الحانوت انت دابا اللي تتفرعن، شريت الحانوت راه مسدود، ساكنة فيها الطوبه، ماشي كنتفخموا ولا شي حاجة. اش غدير الا ما كنتيش انت مرتاح؟ اش غدير بالحانوت؟ اش غدير بالمشروع؟ المشروع عندك كتحابك انت انا غندير resto، غندير مشروع راه خاصك معاك فرقه اللي تقبل لك المشروع. كما صحاب لك اخويا انت غير اجي ودير المشروع وقبل المشروع. ال resto غير ساهله، ال resto تيديروها ماليها اللي قادين بها والناس اللي خبار في راسك. كنعاود نقولها لك، وكنعاود انا نقولها لبناتك، وكنعاود نقولها لكم، راجعوا حساباتكم واتقوا الله في ديك المراة، وراجع حساباتك واتقى الله في ديك المراة. كاع لك تردها، ماشي هي اصلا ما كترغبكش وما كتقولش لك ردني. اتقوا الله في ديك المراة، سمعتيني؟ وانت يا العاقه اتقي الله في امك، سيري جلسي سيمانه عند امك، دي اختك وسيري جلسي مع امك وقبلي وشمي ريحه خوتك وجلسي مع خوتك وعنقي امك ووقفي مع امك ورجعي عاوتاني لداركم لعند هذيك اللي بلا ما نسميها، بلا ما نبقى ما تستاهلش كاع نعطيها قيمة ونسميها، يا ربي تسمح لي، ما لا تعليق. سمعتيني؟ ورجعي. وعاودي سيري عند امك وطيبي لامك خاطرها وخرجي امك وضربي امك، حيت امك نفسيتها منهاره، امك مريضه، امك نفسيتها حطمتوها، حطمتوها لابعد الحدود. وراه ربي ديما غيبقى غاضب عليك، ربي ديما غيبقى غاضب عليك. عمرك ما ديري شي حاجة في حياتك، عمرك ما ديري شي حاجة في حياتك وانتيا امك ساخطه عليك وخرجت امك قدام الملأ وقدام العالم كتقول لك انا ساخطه عليك، واللي مشى معاك مسخوط، واللي عاشرك مسخوط، واللي وقف معاك مسخوط، وانت كتقولي ما كاينش السخط. لا كاين السخط اختي، شتي كاين السخط. شتي امك الا غير تنهتات وبكات وقالت الله يلقيها لها والله يدير لها ولا يا ربي فوت امر اليك، تبقاي تهزي رجلك من مشكلة وتغرقيها في مشكلة، تهزيها من مشكلة وتغرقيها في مشكلة. وعاد الاثر النفسي راكي قلتيها، راكي كتخرجي تبكي وكتقولي انا غنحماق، انا ما مرتاحاش. سولي راسك، جلسي مع راسك، سمعتيني؟ جلسي مع راسك. اول مرة غنقول لك يسرى، سمعتي؟ ما انا تنقول لك غنعقب بحالي بحال المغاربة كاملين، سمعتيني يا يسرى؟ هذا نداء ليك، هذا نداء ليك غنقولها لك. جلسي مع راسك، تفضلي ودخلي لواحد البيت وسدي عليك بيتك وسديه وجلسي مع راسك وسولي راسك، سولي راسك وجاوبي راسك، سولي راسك وجاوبي راسك. ماشي عيب، كلنا كنخطئوا، كلشي الناس كيخطئوا، كلشي الناس، ماشي عيب. وجلسي مع راسك وسولي راسك وشوفي شوفي شوفي المشكل فين كاين، شوفي المشكل فين كاين، وحاولي تناقشي انت وامك. سيري لداركم، هزي امك وخرجي انت ويا امك، راه عندها الطوموبيل، وسيروا سيروا جلسوا في شي فضاء ولا في شي قهوة يكون فيها الطبيعة زوينة، ولا دي امك للبحر، ولا سيروا شي يومين، ما دي معاك لا سيري على والو، دي معاك اختك وخوتك وسيري انت وامك، صافي. سيري انت وامك، سيروا واحد 3 ايام ولا 4 ايام، ما يمشي معاكم حتى واحد، انت وخوتك امك، سيروا عطا الله فين تمشيو نتوما في فاس، عطا الله فين تمشيو. واحد 3 ايام ولا 4 ايام كري واحد الدار زوينة في شي بلاصة زوينة، ما تطيبوا في الدار ما تاكلوا ما والو، خرجوا نتوما وامكم وجلسوا وتناقشوا، تناقشوا ناقشوا، وشوفوا النقط اللي مظلومة فيها امكم، وشوفوا امكم حياتها كاملة، وراجعوا السنة اللور، وشوفوا امكم شنو دارت عليكم باش كبراتكم وشنو دارت عليكم. وشوفي يديك اللي كانت تبوسهم لك امك في الفيديوهات كنت كنشوفها، شوفي الكفتة اللي كانت توكلك امك ماشي غير في الفيديوهات، وشوفي امك اللي كانت تدخلك للديور الكبار وتعلمك النقيش وعلماتك حرفه، وليتي كتمشي تضاديها بديك الحرفة وتجيبي لباك وشريتي لباك الطوموبيل. شوفي بزاف ديال الحوايج. حنا ما تنقولش لك نساي باك، كوني غير عادلة، كوني عادلة. سعاد امك وهو باك، كوني غير عادلة، على الاقل كوني عادلة. امك في بلاصتها وباك هما اصلا ما مفاهمين، شغلهم هذاك، شغلهم هذاك، وما يتفاهموش، شغلهم هذاك. حنا في هذا العمر هذا حلينا عينينا، لقينا الوالد والوالدة ديالنا كانوا كيدابزوا، الله يرحمهم مسكين، راه في دار الحق، ما مفاهمينش، كانوا كيدابزوا، عمرنا ما دخلنا فيهم، عمرنا. شكون في المغرب اللي كان ما كاينش عنده المشاكل في دارهم؟ شكون هما الناس اللي كبروا في الديور بلا مشاكل؟ شكون هما؟ عمرنا ما كنا كنداخلوا. حنا انا واختي كنا كفرزيات كيداروا علينا، ان حنا ولا حنا بجوج مولودين مع واحد الراجل، وكاينين خوتي اخرين باهم هو اللي كبرنا، وكنا كنشوفوا بزاف ديال الفرزيات وبزاف ما كنداخلوش. حنا ماشي شغلنا، حنا منا هذيك. وهذاك الراجل اللي ربانا كان عزيز علينا بزاف، لا هو ولا با راهما في دار الحق ما كاينينش. الوالدة ديالي راه باقا حيه الله يخليها ليا، ما عمرنا ما كنا كنداخلوا، ما كنداخلوش. هاد الجيل ديال دابا كيبغي يدخل لك في عروقك، يدخل لك فيهم. وبعد شي اباء، بعد شي رجاله تا همايا الا قدات غطات، ماشي كتضغط عليه المراة، المراة كطالب غير حقها، ما خصهاش المراة تهضر، ما خصهاش المراة تطالب حقها، ما خصهاش المراة تقول، خاص المراة تمارسوا عليها داكشي اللي بغا. حيت الرجالة ماشي كلهم، كاينين الرجالة اللي تبارك الله وصل عند الله يعمرها دار، ولكن كاينين شي رجاله فاشل، لا خدمة لا ردمه، تيخدم شي خدمة، ديك الخدمة غير ديالك، يبقى غير نهار كامل هو تيمثل، هو تيزوق، هو ما في يديه حتى حاجة، ما قادر يدير والو، وكيشوف المراة اللي كانت المراة مجهده عليه، لا كيبقى يغير منها ويحسدها ويحقد عليها، خصو يحطمها، ولا ما لقى باش يحطمها كيولي هو يشد الاولاد من صغرهم وتيسممهم وتيسمم وتيسمم وتيسمم. داكشي اللي طرا لسعاد مسكينه، داكشي اللي طرا لسعاد اللي ولات قضيتها راي العام، داكشي اللي طرا لسعاد مسكينه، بقات كتسمم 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 على ولادها حتى قضى لها على حياتها، حتى دوك الولاد تقول ولدهم بوحدهم. ودابا المشكلة ديال سعاد انا باش كتبقى فيا كنتاثر وكنبكي عليها وكتبقى فيا، كنشوفها مسكينه، هي ماشي من داك النوع اللي ما فهمتي، ماشي مسكينه عندها الشخصية، ولكن ماشي ديك الشخصية القوية، مدمرة مسكينه. والله يحسن العوان، الله يلوم اللي يلومها، الله يلوم اللي يلوم سعاد. نحطوا راسنا ديما بلاصة الناس، لان المراة مسكينه مدمرة. اليوم خرجت بواحد الفيديو، البارح خرجت مسكينه بواحد الفيديو كتقول لبنتها مسكينه، كتقول انا عمرني ما بغيت ندخلك بنيتي للحبس ولا بغيت ندخل باك. كتهضر مسكينه بواحد عرفتي شنو كتهضر بواحد انا حتى كنقول صافي ما عندي ما ندير شي فيديوز. كتهضر مسكينه بواحد اللغة، اش غنقول لك، اللي غلب يعف، اللي غلب يعف، اللي غلب. وانا بغيت غير نفهم، انا هذه رسالة سعاد تنوجدها لك، انت راكي انت في موضع قوه، علاش انت ضعيفة على الدرجة هذه؟ انت ما محتاجه ليهمش، خليهم هما يجيو، انت ما محتاجاش ليهم، خليهم واحد النهار غيعرفوا بلاصتك وغيعرفوا بحقك. سيري اختي تهلاي في راسك سعاد، سيري ديري العمليات وسيري حيدي ديك الكرش وسيري تهلاي في راسك، راكي غزاله تبارك الله. وسيري خليتي انت واحد النهار، انا الفيديو ديالك بقيت كنشوف، فنه تبارك الله، وخا سميمره مويلحه وغزاله. سيري اختي سافري مع راسك وتبرعي وتساري وعيشي الحياه، ديري دوك الوليدات الصغيورين ديريهم في يديك وسيري تبرعي وتساري مع راسك، سيري لتركيا، سيري ما تخلي فين تمشي. بارك عليك من الديور، بارك عليك من انا منك دوك جوج ديور، بيعي دار وخلي دار فين تسكني. اش بغيتي دوك الديور؟ اش ديري بهم؟ نهار اللي تموتي كنا غنموتو، نهار اللي تموتو تخليهم للشمايت اللي ما كيحملوش فيك حتى الشعره. سيري اختي بيعي دار وخلي دار، ديك الدار سيري تساري بيها، سيري فوجي، سيري انت ودوك الولاد، سيري من اوتيل لاوتيل وسيري فوجي مع راساتك وغتبراي ونفسيتك غادي ترتاح. ما حدك هكا مريضه ومدمره. سيري اختي تهلاي في راسك، سيري للصبا مع راسك وسيري تساراي وسيري ناكل اليوم ناكل هنا، سيري فلوسك، عيشي حياتك، عيشي حياتك وديري لي. وفين ما مشيت ندير الفيديوهات، فين ما مشيت ندير اليوتيوب، وبركة من البكا وبركة. راه عرفتي شنو هذاك الشيء راه ماشي في صالحك، حيت الا بقيتي تابعه هذا الشيء هذا راه غادي يحمقوك. كوني متاكدة اختي سعاد راه غادي يحمقوك، كنهضر معاك غادي يحمقوك، حيث لا ينفع الندم. سيري اختي عيشي حياتك، شونطاتي وشونطات هما وليداتك غيقبطوا العطلة، وندي دوك الوليدات معايا ونمشي نتسارى مع راسي ونمشي نتسارى ونفوج ونمشي حتى انا ونبقى ندير في الفيديوهات. خليهم هما اللي يتفقصوا، ماشي انت اللي تفقصي، خليهم هما اللي يتفقصوا. سيري راه غير المغرب عطا الله فين تمشي للمغرب، فاس اصلا دابا فيه الصاد، خرجي تساراي مع راسك وحباب الله، وفين ما لقيت حباب الله وبخير مع راسي. طوموبيلتك عندك، بدلي ال programme اختي سعاد، انا تنقولها لك، ما تعاوديش تدخلي ترجايهم، ما تعاوديش تدخلي ترجايهم في الفيديوهات. انا بنتي ما تبقايش تبري ليهم، ماشي انت اللي هما اللي خصهم يجيو يبروا لك، هما اللي خصهم يجيو يبروا لك، ماشي انت اللي تبري ليهم. او بزاف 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 بزاف، خليهم تيقولوا لمرت باهم ماما، خليهم يقولوا ماما، خليهم. انا منك واخا يجيو يقولوا لك، واخا انا كنقول تصالحوا وداكشي، ولكن واخا يجيو يقول لك لا انا ماشي ماماك، شنو بغيتي انا ماشي ماماك، تقول لك انا بنت، تقول انا ما كنعرفكش. لان بزاف قصحي قلبك شوية سعاد، قصحي قلبك سعاد شوية باش تعيشي، قصحي قلبك وخليهم مع ديك العصابة. دايرين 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 نتوما دايرين في اليوتيوب، دايرين تكتلات احزاب في اليوتيوب. حشومه والله القسم الا ما هادشي ولا كيضرنا. المهم انا هنا غادي نسالي الفيديو ديالي وغادي نقول لكم بالسلامة عليكم وتحياتي لكم كاملين. وهادشي اللي غادي نقول لكم، بارطاجيو ولا بغيتو تبارطاجيو نتوما وضميركم، انا ما غاديش نقول لكم الا بغيتو تبارطاجيو بارطاجيو. وتحياتي لكم وتهلاو في راسكم، وراكم عزازين عليا، واخا كنبغي نحيد اليوتيوب ما كنقدرش. تهلاو في راسكم. انا والله القسم كنخرج نهضر من الحرقة ديالي، كنخرج نهضر من الحرقة، لان انا تا انا دوزت المشاكل وتا انا، ولكن ماشي بحال هكا الله يدير لها شي تاول الخير، ولكن انا سعاد كتبقى فيا. انا اي ام محقوره واي ام مظلومة واي ام كتمارسوا عليها الضغوطات انا كتبقى فيا، ما نكذبش عليكم، اي ام. وانا راه مع الحق، انا دائما مع الحق. وتحياتي لكم.